ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، الأخوات الكريمات، حياكم الله بتحية كبيرة ورمضان كريم إن شاء الله بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا يا رب. إخواني الكرام، كازا الدار البيضاء اليوم واحد الاكتظاظ، واحد الجري، واحد يعني ما شاء الله بنادم ملهوف، واحد اللهفة زعما ما شاء الله. ورغم أن الزيادة اليوم صبحت زايدة في الطماطم ولا في البصلة 15 درهم ولو هادشي كامل، وبنادم عنده داك الجوع الفكري. يعني تنقولوا الجوع الفكري، يعني كنقولوا الجوع ديال الدماغ. يعني رمضان كأنه شيء مختلف عن الأيام الأخرى، يعني بحال غادي نقولوا رمضان كنستهلكوا فيه الأكل أكثر من يعني الفكر ديالنا كيمشي وكل كل رمضان ورزقه، وديك الهضرة ديال ما عرفت والله ما عرفت. بنادم باش يخلي رمضان بحالو بحال الأيام الأخرى، يعني الفطور عادي والعشاء عادي والسحور عادي، يكون داكشي يعني عادي، نخليو حنا كاع حتى النهار الثالث في رمضان ولا الرابع في رمضان وعاد نتقداو ولا بنادم يتقد. لا، كلشي كيتهافت وكلشي كيجري ولو توصل مطيشه ل 50 درهم، رغم ان ماشي اكله اساسية، يعني ماشي اكله اساسية باش غادي نركزوا عليها. مطيشه وصلت 10 دراهم، البصله وصلت 15 درهم، الفلفله وصلت 13 درهم ولا 14 درهم، وبنادم كيتيجري. وغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندير لكم من السوق. ماشي اجواء رمضان هي هذه اخي الكريم، كاين اللهفه، فرق بين اجواء رمضان اننا نكونوا كالم ونكونوا بشوية وبنادم ما يتسرعش وتا بعد غدا وتتهبط الخضرة يعني حتى البايع، حتى اللي كيبيع حتى هو ما كيلقاش لمن يبيع، فكيهبط الخضرة في الثمن. فلما كيكون واحد الاقبال كثير على واحد الشيء، يعني كيكون استهلاك فيه اكثر، فراه ما راه ضروري غيتزاد الثمن، ضروري غيتزاد الثمن. فلا لا داعي انا تقول لي هضر على الثمن ولا ما هادي، فراه هذا الشيء راه باين راه واضح. بنادم كيجري، عرفتوا واحد الحالة ما شاء الله، وبنادم ما لاقيش فاش يركب، راه بنادم ما لاقيش اليوم فاش يركب. وعرفتي واحد في ليساسفا وفي في في, في درب سلطان، وراه بنادم خرج بواحد، خرج كثير بزاف اليوم باش يتقدى، اليوم باش يتقدى كانه الجوع كاين. يعني كيفاش بغيتو ما تزادش الخضر وما تزاد. فلو كون شدينا يدينا نخرجوا نشريو مثلا باش غادي نديروا حريره وهادي، ناخذوا كيلو من الحاجة، الله يجعل البركة. وبنادم دابا سامع البصله غالية وغادي كيشري فيها وكيحط في ال stock، سامع المطيشه غالية وكيشري في ال stock، سامع الزيت يشري في ال stock، ما كاينش مشكل. ويطلع عندك انت ويقول لك واه هضر على الغلا، وراك انت اللي غليتي، راه ماشي انا، راك انت المواطن اللي كتغلي، انت اللي كتهافت على الحاجة. فازي ما نشريوش حنا كاع مطيشه مثلا. ها هو واحد تيقول لك هضر على الثمن، تضرب مطيشه ب 10 دراهم وقول لي انا هضر على الثمن. اش غنقول على الثمن؟ يلا مثلا انا نقول لك واحد الحاجة اللي قلتي لي هضر على الثمن، سميتك عبد الرحيم، انا نقول لك واحد الحاجة، الا كنتي مزوج مرتك راه مشات تشري مطيشه، قول لي ما تشريهاش، علاش كتقول لي انا هضر على الثمن مثلا؟ يلا علاش كتقول لي انا هضر على الثمن وانت مرتك مشات كتشري في مطيشه؟ السي ابراهيم اش كتقول لي هضر على الثمن ومرتك مشات تشري البصله ب 15 درهم؟ انا نهضر لك على الثمن وانت سير شري. تتفكر ولا ما كتفكرش؟ اش تسحبني انا باغي نطلع la page زعما على ظهرك ولا؟ راه بلاش، ما عندي ما ندير انا كاع بالمشاهدة، لانني اذكى منك انت. نمشي انا نشري البصله، انا البصله كناخذها من السوق دايرة 4 دراهم ونص، 5 دراهم اللي دايرة البصله في السوق الاسبوعي، نمشي للاسواق الاسبوعية ونتقدى. انت كتخرج لحداك المحل وكتشجعو، هو شاري البصله مثلا ب 5 دراهم كيبيعها لك ب 10 دراهم ولا ب 15 درهم، وانت ما كتعرفش تهضر على راسك. هضرت انت على راسك، علاش لا؟ انت دير page وهضر، حتى والله لا هبط الثمن بالله. ياك عارف هاد رمضان، في هاد رمضان الاول ما يمكنش، لان كاين اقبال كثير، كاين اقبال كثير اصاحبي. شوفوا شنو الفرق ما بين رمضان وما بين غير رمضان. الاذكياء، شنو الفرق ما بين رمضان في الاكل ومن غير رمضان؟ شنو هو الفرق بيناتهم؟ الله يجازيكم بخير. صحيا الا بغينا الصحة، شنو الفرق بيناتهم؟ كنوضوا الصباح كنفطروا باتاي وزيت الزيتون، سمعوني، كنفطروا باتاي وزيت الزيتون، كنفطروا مثلا مثلا اللي الله مسك عليه شوية كيفطر بزبده بلديه، زيتون طبيعي واتاي ولا الحليب ولا هذا فطور ديال من غير رمضان. OK، ملي جا رمضان وحنا صايمين شنو غيتغير؟ شنو هو التغيير؟ خصنا نحطوا الشباكيه ونحطوا التمر ونحطوا الحلوى ونحطوا الحريره ونحطوا البيتزا ونحطوا كذا ونحطوا الساندويتشات ونحطوا، وتعمر الطابله وكتاكل من هادي وتاكل من هادي وتاكل، اسمع مزيان، وتاكل من هادي وتاكل من هادي، وكتنوع، حتى حاجة ما كتلددها، حتى حاجة ما كتعرفش القيمة ديال اللذة ديالها، ما كتعرفهاش، ها كتخلط وصافي، ها خيلوطه كتلوحها في كرشك وصافي. ولا قلتي لي كوب اتاي مع تتفهم في كل شيء وتتصنت، تتصنت اش كنفهم في كل شيء، ترى سوقي هذا نقول اللي بغيت. طيب بلا ما تعصب، اول رمضان قريب ان شاء الله الرحمن الرحيم، بقات لك يوم ولا يومين ومعصب وحالتك حاله، رخف على نفسك، نفهم في كل شيء، نقول كل شيء، نهضر في كل شيء. دابا الا قلنا لك نخلطوا لك اتاي مع المسمن تقول لا، وانت كتصيفط المسمن، من بعد المسمن تصيفط الماء، من بعد الماء الحريره، من بعد الحريره الطف، يفوت رمضان تبدا تغوت بالمعدة والمصران، يفوت رمضان الكوليسترول، المعدة، المصران، la goutte، كذا الى اخره. علاش؟ خيلوطه الروينه منوضه. كول خفيف بقى خفيف، كول خفيف وبقى خفيف، فطير يكون زوين، نعرف شنو كناكل، نعرف القيمة الغذائية ديال الاكل ديالي شنو هو، ماشي باغي تعمرها كرشك، لا، نعرف القيمة الغذائية ديال اشنو غناكل، اشنو غناكل في المائدة ديالي، شنو حاط في المائدة ديالي. وحاجه غادي نعطيها لكم سر، الله يرحم لكم الوالدين في هذا رمضان، وتقول اسمع حاجة اللي غادي نقول لكم مزيانه، حطوا في المائدة ديالكم داكشي اللي غتستهلكوا، ما تزيدوش عليه شي حاجة اخرى. والله اخواني الكرام ما غاديش تستهلكوا بزاف. حطوا مثلا اتاي، تمر، زيت الزيتون، الزيتون، الحريره مثلا، ما تزيدوش على هذا الشيء هذا. ولكن الا حطيتي في نظريتك انت، حطيتي الشباكيه والحريره والتمر وزيت العود والفرماج وكذا راه كل حاجة غتاكل منها شوية. ولكن ملي غتاكل من حاجة شوية، واش المعدة ديالك غتقرا هذاك الشيء اللي غتاكل؟ راه ما غتقراش، وفي الاخر غتعيط الو السلام عليكم، عاوتاني راه دكتور واحد المعدة، دكتور تمشي توقفوا عند الدكاترة وعند العشابه وارات. الله يجازيكم بخير، كل خفيف وبقى خفيف وتبقى ناشط. يوصل تاني ندير الطويجين ديالي، بنادم يمشي يصلي التراويح، يجي يلقى طويجين طيب ويتعشى خفيف، ياكل خفيف. في السحور عاوتاني اشنو كانوا كيديروا الاجداد ديالنا والدينا؟ كانوا كيديروا البطبوط بكري، البطبوط. خليو ديك الهضرة اللي قال لكم هذاك ما تاكلوش، راه ما تاكلش والله لا نتي ولا تحركتي، هذيك الهضرة ديال الاخر راه خرافات. لا كنا كناكلوا وكنا كنتسحروا والسحور فيه بركة، ولكن السحور كان اخواني الكرام كان بالبطبوط. كان البطبوط كتنوض المراة وكدير البطبوط، كيمشيو للتراويح الرجالة وداك الشيء، والمراة كتنوض مسكينه وكدير البطبوط وكدلكو وكتخليه يخمار. كان كيخمار 3 المرات، كيخمار وكتلولبو كطورني وكتخليه ثاني يخمار. من بعد ملي كتخليه يخمار كتنوض مسكينه مع الفجر، كتسبق هي الاولى. الدراري كنطلعوا حنا عامل الشرجم، عامل المانطه بحال هكا، كنتسناو تا توجد عاد كنوضوا. الوالدة السلام عليكم، كتقول لك نوض يا وليدي، وتتنوض وتسحر معاهم. كان رمضان كان ما شاء الله، وكانوا ناس صحاح بخير وعلى خير، ولكن السحور ديالهم كان بالبطبوط وزيت الزيتون، البطبوط والسمن، البطبوط والزبده بلديه واتاي. كان هذا هو التركيز في السحور. كتضل نهار كامل la graisse داير لك في الجسم ديالك. هذا هو اللي كنت كنعرف انا، هذا هو السحور. دابا السحور بنادم كيتعشى بالمرقه وكيعاود يرجع ينعس، والترى يجيوك القنافد، يجيك بوغطاط، يجيك les cauchemars، والترى يجيوك وراه كاع دوك الكوارث يجيوك. لان علاش؟ بطبطتيها وعمرتيها مرقه وكتنعس. ما فهمتش انا كي بغيتي تنعس، اش غتنعس زعما مرتاح؟ راه الا قد ما خمرتي داك الشيء في كرشك قد ما يجيك بوغطاط والجنون والمس والشياطين والروينه، انك ضارب روينه مرون كرشك، والمعده راه ما كتستافدش. المعدة ما راه المعدة صيفط ليها زيت الزيتون كتكريسيها كتضحك، المعدة كتبدا تكسر كتقول لك الله يحفظك. والله المعدة صيفط لها اخواني الكرام الحريره طبيعية، الحريره ماشي تشي، الحريره طبيعية، صيفط لها الحريره شوية الحريره، زلافه ديال الحريره مثلا، وكاس ديال اتاي. ما تشحروش اتاي. دابا نعطيكم ان شاء الله كيفاش ديروا اتاي ما تشحروش. نضرب كويس ديال اتاي، نبدا بالتميرات والماء بعدا. تصور ملي المعدة على فراغ تهبط ليها تميرات والماء، تخيلوا المعدة خاوية وهي كتسنى مسكينه خاوية وناشفه، كتهبط ليها الماء وتهبط ليها تميرات، 7 تمرات. واو، عرفتي ديك المعدة عندكم وحق الله تتنشط، تولي ضاحكة، تقول لك الله يحفظك مصيفط ليا ناشطة وبخير. كيتكب عليها التمر، كيتكب عليها سميتو الماء، حتى كتكب عليها الحريره، عايقول الله اكبر تشعل كارو. اقسم بالله ما تسمح لك هذيك المعدة، بالله ما غتسمح لك، غتحاسبك يوم القيامة. هبط لها تميرات، نعم سيدي، ونشط ليا المعدة، ومن بعد هاكي تفطر، تبلل الريق ديالك، نوض صلي المغرب، نعم سيدي بالخف، ورجع نعم سيدي وريح ليا، فطر ليا فطور خفيف وبشويه عليك، دقه دقه، فطور يكون عادي ما فيه لا مشاكل لا صداع الراس لا والو. انتم دابا الزحام وبنادم كيجري، واو والله كون وريتكم واحد الحالة، اي واو. واحد داير، انا كنعرف المائدات ديالكم كلكم، ومن اكبر الكوارث والقنبولات اللي غديروه هو العصير. غديروا عصير، شحال درتي من عصير؟ درنا 2 عصير، عصير l'avocat، عصير panaché، قهوة كحلة، قهوة بالحليب، اتاي، زيت الزيتون. تدير ما كتبقاش طبله، دير كتولي قيصرية. او بارك هو الوالدة، عطيني شوية الشباكيه، كيضرب الشباكيه، كب واحد الكاس ديال القهوة، كيتبعوا كاس ديال القهوة، الله الله الحريره الوالدة، كيضرب الحريره والده ولا الزوجة ولا الام ولا، تيضرب تيقرقرها، تيعمر الكرش، يبلوكيها، تيقول لك الحمد لله. عيط لك الو زين الدين، الله يحفظك اخويا بغيت نحيد الكرش. شتا مقنبلها وبغيت تحيد الكرش، واش انت كتضحك على راسك ولا عليا ولا على الطبيب ولا على من؟ الو زين الدين، واحد الكرش عندي راه خرجات لي رباك، راه ولات قداش اصاحبي، حتى الكرش خرجات عا هكاك، حتى ال chambre à air دابا لما درناش فيه البرد غيتنفخ. تنقص شوية من الماكلة صاحبي، خليك خفيف، كول، ماشي ما تاكلش، ماشي انا بحال الاخر غنقول لك ما تاكلش كذا وما تاكلش. والله تهبط، شوف المعدة ديالك تهبط ليها التمر والماء هو الاول، والله تدعي معاك، حيت ملي كتعمرها بالتمر والماء اش كيوقع ليها؟ هي في الدماغ ديالها، حيت هي المعدة عندها دماغ، هو الدماغ اللي عندك انت، هي كتشبع ملي كتهبط ليها التمر والماء، هي كتشبع، يعني ما كتبقاش تستهلك لك اكثر، لان هي مستهلكه. وعرفتي الا استهلكات لك المعدة الاكل اكثر، غادي تجيك التكلفة تجيك عالية، الفاتورة تجيك غالية في اخر رمضان، وهنا غادي تهلكها ثاني، غادي تبدا تعيش مع الادوية ومع سميتو. لهذا حاول على راسك. نعاود لكم هذه، فكل ما استهلكتي اكثر كل ما غادي تخسر اكثر. فمن المفروض انني نختار اشنو ناكل، نختار اشنو ناكل. فهموا الاخوان الكرام، وما نسرفوش. ماشي الواحد مسكين راه ما لاقيش دابا ما ياكل، قسما بالله ناس ما لاقين ما ياكلوا، وانت كتحط في المائدة ديالك 1000 درهم غير فطور. راه كاينين اللي كيحطوا 1000 درهم فطور، وفي الاخر كيشدوك ما كتحش، كتصدق حاط 1000 درهم، لان الخضرة دابا غالية. الا جيتي درتي كيلو د ماطيشه ما بين غتاخذ مثلا الكروفيط ولا غتاخذ كذا وتاخذ الحريره ودير كذا وتنوع، غتلقى راسك واحد قليله واحد 300 درهم غادي تخسرها. هذه الانسان البسيط العيان غيخسر 150 درهم، 100 درهم في النهار. نشوف انا شحال كنصور، شحال كندخل. واحد خدام ب 50000 ريال وكيخسر اكثر من هذاك الشيء، وكيهز الكريدي ويهز يتسلف باش يعمر المائدة ديالو. لا، كول على قدك، كول على قد داكشي اللي قسم لك الله عز وجل، تكون مرتاح، وحتى المعدة ديالك ولا المصران ولا كلشي كيكون مرتاح. ومن الاسباب والمشاكل اخواني الكرام ديال شنو هما الاعراض ديال المصران، حيت عمرني ما قلت لكم هذه القضية هذه، الاعراض ديال المصران. فإلا جاوكم هاد الاعراض هادو عرفوهم من المصران، عرفوا المصران ديالكم راه تبلوكا. اول حاجة هو كيدير حريق البول، اعزكم الله. المصران، نعم المصران تيكون الا كان منتفخ يعني منفوخ، كيضغط على النبوله على المثانه وكيدير حريق البول، وتقدر تمشي وما تشخص التشخيص هو هذاك. عقلوا على هذه الكلمة هذه. المصران اخواني الكرام، المصران ديالك الى عمر بزاف تgonfla كيطيح على المثانه كيدير لك حريق البول، وبالاخص اللي كيجلس بزاف. هذه عقلوا عليها مزيان. المصران اخواني الكرام كيضر في الكيلي، المصران كيضرك في الظهر. المصران تقدر مشيتي عند الطبيب وما عرفتيش، ما شخصش لك مزيان. المصران نعم سيدي ملي كيتنفخ كيضر في الكلاوي. المصران الاخوان الكرام كيجيب السخفه، المصران كيسخف، كيجيب السخفه العياء. علاش؟ لانه كيتنفخ كيضغط جميع نقولوا حنا الكرشه والمصران والفواد لداخل كله كيضغطوا المصران. المصران قد ما كان منفس قد ما الجسم ديالك كيكون منفس، قد ما الدماغ ديالك كيكون منفس. ايه غتقول لي اش علاقة الدماغ بالمصران؟ شوف غير الا جعتي كتبقى تفكر في شي حاجة، الا جعتي ما كتبقى تفكر حتى في حاجة، في كرشك تعمرها صافي الدماغ كيولي باغي يتصنت الموسيقى. يلا شوف فكر واش هادشي كاين ولا ما كاين. مجرد ما كتعمر المصران كتولي تفكر في الموسيقى. علاش؟ حيت المصران عامر. مجرد ما يخوى المصران راسك كيبدا يفكر، ناري عرفتي اليوم غنباتو بالجوع، واو دماغك هذا اللي كيقول غنباتو بالجوع، ولا نوضي نوضي ديري لنا شي حاجة، واخا عقلي لينا بيضات وكذا وماطيشه. رغم كانت البيض وماطيشه كانوا هما الاكلة الاساسية عند المغاربة، وكنا صحاح، كنا صحاح بكري. كانت كتحط في الطبلة ديالنا الشباكيه وما كناكلوهاش، كتبقى الشباكيه داك الطبسيل كيدور تيدور شهر كامل. نعاود لكم هذه، كانت الشباكيه عندنا بكري كانت كتصاوبها مرت الوالد الله يذكرها بخير، كانت كتصاوب الشباكيه، كتحط ديك الشباكيه وكتبقى تحط داك الطبسيل ويرجع وتحط داك الطبسيل ويرجع. علاش؟ كان بنادم شبعان. اش كنا كنديروا؟ الحريره، كانت الحريره الكرافس، المعدنوس، الخرقوم، البزار، كانت حريره نيت. كتسمع الحريره باش مدورينا، ما مدوريناش بالدقيق ديال الفورس، مدورينا بالقمح، القمح كامل، وكتجي واحد الحريره ما نعاودش لك. الحمص مفسخ، دابا راه الحمص كتمشيو تشريوه العيالات مصايب، لا كانوا كيفسخوه بكري، كنريحو حنا الدراري وكنعاونوهم. وضرابيه مع راسك الحريره كتبقى تضرب، عرفتي كتحس بالراس ديالك كتشعل فيه العافية. علاش؟ حريره مسخنه فيها مساخن وفيها كتحس بالراس ديالك والعرق. شوف الصحة كيفاش كان. اتاي براد ديال اتاي. عندك انزلاق الغضروفي، انزلاق الغضروفي ان شاء الله غندير حلقة خاصة كيفاش تحلوا المشكل في ديوركم ديال الانزلاق ديال الغضروف، هو خاص cartilage de requin، ولكن انا غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش ديروا ليه الفقراء اللي ما فحالهمش، كيفاش تحلوا المشكل ديال الظهر في ديوركم. فابور في سبيل الله. ان شاء الله غندير لكم حلقات خاصة على، ولكن ما كتبارطاجيوش الفيديوهات ديالنا. واحد عرفتوا شي الله يجازيك بخير، عواشرك مبروك. بخير، راه عوضتي لينا الدكتور الفايد. اسمع الاخت والاخ الكريم، اسمع السي محمد، ماشي عوضت الدكتور الفايد، لا، هذا نمط العيش ديالنا، ما تحتاج سول غير امك، راه ما كاين لا دكتور فايد ولا زين الدين ولا حتى شي واحد. انا بحال كنذكركم وصافي، راه انا ما نزكيش نفسي على امهات ديالنا، صافي سالا، وما نزكيش نفسي على الاباء ديالنا، ما نزكيش نفسي على الناس القدام، راه ما نزكيش نفسي. علاش؟ راه ما كنعرفوش قدام الناس القدام. راه الناس القدام كان المطبخ المغربي فيه السمن الحي، المطبخ اللي ما فيهش هاد الاشياء الدار ديالهم جيعانين. نقولها لك بالعربية لالا سمعيني، المطبخ ديالك الا ما فيش الزعتر وما فيش السمن وما فيش الزبدة بلديه، غتقول لي هادشي غالي، غنقول لك راه كتخسري معاه عند الطبيب، راه كتخسروا فلوسكم معاه عند العشابه وعند الاطباء، باش نزيد انا راسي معاهم، باش ما تقولوش هذا راه باغي يدير الاشهار. فالعوض فاش غنخسر هادشي هذا نجيبو نديرو في داري، الزيت الزيتون ما يخطاكمش من الدار. زيت الزيتون، الزيتون bio طبيعي، ماشي اللي بالصودا، ما يخطاكمش من الدار. هادشي يكون عندكم في الدار، ماشي نجي انا كتاكلوا مواد حافظه ونجي بحال الفايد، نجي مثلا ونقول لكم لا ما تاكلوش اللحوم، لا ما تاخذوش غير المواد الحافظه، اي مادة حافظه ما تقربوش ليها، كل الشيء الاخر طبيعي. فملي كنقولوا مادة حافظه كنقولوا حتى الحوايج اللي فيهم الهرمونات. اذا الاشياء اللي فيهم الهرمونات والاشياء اللي فيهم المواد الحافظة نبعدوا منها. التدخين ممنوع منعا كليا، الكاله ممنوع منعا كليا. ماشي غادي نجي نقول لكم انا بحال شي وحدين، بحال شي شيوخ يقول لك في رمضان احترموا لانه شهر العبادة والايام الاخرى ماشي ديال العبادة. شاد النفاق. نجي نقول لك انا بعد على التدخين وبعد على كذا في هذه الايام المباركة، واذا النفاق هذا كنلعبوا مع الله عز وجل. لا سيدي، وحيد الكارو، لا تلقوا بانفسكم الى التهلكة، هذه قول الله عز وجل. ما تقربش الكارو اصاحبي. تخيل الا قلت لك الكارو كيدير لك ضعف جنسي وما تقربش ليه صاحبي، ما تقربش ليه. ماشي غنجي انا ننصحك غير في رمضان، ولا ممنوع منعا كليا. راه صحتي هادي يا صاحبي، راه المعدة ديالي هادي، راه لا ضريتها غنضر انا، غنضر في جيبي ونضر في صحتي ونضر، وغادي يبداو يخربقوا فيا اللي يسوا واللي ما يسواش. كنكون بعزي وتنكون بكرامتي وتنكون عندي قيمة، تيولي يخوشفوا فيا، كيوليو يخوشفوا فيا العشابه، يوليو يخوشفوا فيا الاطباء، يوليو زديوني حتى انا معاهم. كيولي كل واحد كيغسل فيكم يديه، كيولي كل واحد يغسل فيكم يديه. علاش؟ من هذيك اليد اللي صيفطت، اللي كتصيفط. والله في هذا رمضان بغيت هذا الفيديو يكون صدقه جارية ان شاء الله. الاب ديالي الله يرحمه، والله بغيتو يكون رحمه للاب ديالي. راه واش انت كتكمي وكتقول منين جاني ضعف جنسي، منين جاني؟ جاك من الكارو. انت علاش كتسولني انا؟ علاش غتعيط ليا ولا تمشي للطبيب وتشخص؟ جاك حريق البول وانت كتكمي، فراه التدوى ما غيخدم لك، التدوى في العالم ما غيخدم لك، لا عندي ولا عند واحد اخر. وحده مقرقراها كتعشى مع 12 ديال الليل، 10 ديال الليل، وهي باركه كا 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 كا، تتعمر ليها كرشها وتبوط وتزنكر وتقول لك الصباح فيا المس، حلمت بهم كيقجوني. شكون اللي كيقجك؟ كرشك اللي كيقجك. باتي بالجوع وشوفي كرشك، شوفي اش غيجي يقجك شي واحد. وغادي عند واحد يقرا عليها بسم الله الرحمن الرحيم، يقرا عليها طط طط، باش كتحسي؟ كتقولي كيجيو يقجوني بالليل كيخنقوني، نعسي جيعانه. والله لا خنقك شي واحد، كتباتي راسك عامر غير بالجوع. واو عرفتي كرشي، عرفتي حبيبي، الدور عند راجل، عرفتي حبيبي المعدة كتطحن ليا بالجوع، كتولي عقلك غير مع الجوع. ولكن الا بتي معمره، ها البرقوق، ها اللحم، ها الماء، ها شلاضه، ها العصير، ها دو ها كيصيفط بنادم داك الفم، ها كيقرقر، ما عرفت ماليا وزين الدين. ما عرفت، عندي واحد المراة كتشخر، نقص ليها الماكلة غتحيد لها الشخير، نقص لمرتك الماكلة في الليل يحيد لها الشخير. يا ناسا بسم الله الرحمن الرحيم، ويدور فيها راجلها، مالكي مالكي يا حبيبه، خير وسلامه حبيبي، حبيبي حلمت بثلاثة كحلين جاو قجوني. شكون هما دوك الثلاثة كحلين؟ هذوك ثلاثة البرقوقات كتخليهم في الطبسيل ما كليتيهمش بقاو فيك. كون ضربتي دوك ثلاثة البرقوقات تحلمي بهم قتلوك، دار الله خليتيهم. هذوك هما اللي كيحاسبوك، دوك ثلاثة البرقوقات. ضاربه ضاربه ضاربه، تيبقاو ليها ثلاثة في الطبسيل، كيجيو ثلاثة كيقجوها. كتمشي عند الراقي كيبدا يقرا عليها، كتقول لي، كيقول لي مالكي، كتقول لي ثلاثة قجوني، كيجيو يقجوني ثلاثة. الراقي الشريف تيقول لها هو عندك المس قديم. والله تطنز العكري اخوتي قسما بالله. شي امراض والله الا ديال الهبال، شي امراض راه ورا التشخيص ديالهم حمق، شي تشخيص خاص اللي يشخصهم يكون حمق. زعما يشخصهم شي واحد عندهم عقاري في الالمان، والله لا شخصهم. حيت المغاربة عندنا خصك تشخصهم بالطريقة تكون احترافية، تكون كتعيش في ذاك الجو اللي هما كيعيشوا فيه. والله وحده تطيح، ومناش كطيح؟ انت مناش كطيحي؟ مناش كطيحي؟ لا جاني المس، واش جا قبل ما تتزوجي ولا تتزوجي؟ تتزوجتي معصبك الراجل ونبداو غاديين بحال هكا. التشخيص يكون في محله. كاين اللي ما بدات كطيح حتى ولدات، قبل ما كانتش كطيح وتقولك ساحرين ليا. اذا ما بديتي كطيحي حتى ولدتي، اذا الاولاد معصبينك، هذاك stress كتفرغيه في الليل وكتبداي تهضري وكتبداي. فهذاك اللي كيشخص المرض خاصو يكون ذكي، خاصو يعرف كيفاش يشخص، يمشي مع الحالة دقه دقه، ماشي السلام عليكم كيقجوني فيك الجين، السلام عليكم كنحس براسي كناكل، نعسي جيعان واش غتحلمي كتاكلي، نعسي جيعان واش غتحلمي كتاكلي. هاو يطلع لكم السي الفايدة ويقول لكم والله الا زعما طحال ليا البشرية، يطلع يقول لكم شوفوا انا هضرت معاكم وكندوز من حدا الديور وكنشم الريحة ديال الشباكيه، وانا كنوصيكم ما تاكلوش الشباكيه. هذا السي الفايد تنضحك اخوتي، ما تقلقوش عليا الاتباع ديالو. وشميت ريحه الشباكيه، انت مالك شمشامو، تبعد على عباد الله يديروا شوية الشباكيه في الدار بلديه وكذا. شميت ريحه السفوف، اش كديروا السفوف؟ من انتم تديروا السفوف؟ شكون نتوما ديروا السفوف؟ باش انا كنقول لكم ما ديروا السفوف، الفايد ما ديروا السفوف. انا سفوف ما تاكلوش اللحم، اللحوم ما تاكلوهاش، اياكم ما تاكلوا اللحوم، خليوها تخناز، خليو انا ناكل اللحوم، نتوما ما تاكلوش اللحوم. يعني علاش؟ فيها الكوليسترول، انا لا. فيها la goutte، انا لا. لكن نتوما ممنوع. انا كنقول لكم ديروا الحجامة، الا تصاب هو داير الحجامة انا والله ما نبقى نطلع لكم فيديو. ديروا الحجامة، ديروها هنا وهنا. الله يرحم لكم الوالدين في الكومونتيرات تقولوا لي دور راسك، الا تصاب داير الحجامة اقسم بالله ما نبقى نطلع في شي فيديو. ديروا الحجامة قبل رمضان وفي رمضان ديروا الحجامة. في الاول قال لكم ديروا الحجامة عند صحاب القياطن عند كل شيء، الاخر دارت لي البراده ويقول لكم لا خاصكم ديروا عند الدكاترة. واحد بنادم مسكين ما كيبقى يعرف اش يشد. ودابا كون يخرج الدكتور الفايد، دابا يخرج يشوف بنادم اش كيدير في التقضيه، اش كيتقدق، ها الدجاج ها stock ها، وهذيك الهضرة كلها كيضربوها ليه ب zéro، تيتعصب مسكين والله الا كيبقى فيا بالله. ومرض، مرض psychique، مرض. وانت سير عارف واش كيقول، وانت نوض اش عارف ما يقول، انا تقعد. وانت والله بكري ما كان عندنا لا فايد لا والو، كان بنادم منظم الماكلة ديالو. انت والله اللي ما نظم راسو الله خاي يخرج لك ماشي الفايد 60,000 فايد. ترى ماشي كنتاقدوا، راه بنادم تا هو ينتقدني ونتاقدو، هذه سنة الحياة. انت كاين فيكم شي واحد دابا غيتصنت لهضرتو قال لكم ما تاكلوش، يلا راه قالها في واحد الفيديو ما تاكلوش، اتحداكم ما تاكلوش، قال لكم صوموا ليل نهار. انت ضرب الدجاج البلدي وهادي من اليوتيوب وحنا نصوموا ليل نهار، وهادي راه لا يعقل اخوتي، ونكونوا واقعيين. وبغيتوني انا هكا طبيعي تنخرج نيشان، انت ضرب لي الدجاج البلدي وضرب لي سميتو وطلع قول الناس علاش تاكلوا انتم، راه ما يمكنش. راه ما كاينش شي دار مغربية وبالاخص لا جاو الضيفان، ترى كيوليو الناس مساكن يتسلفوا ويديروا لك الدجاج والبرقوق مساكن. وعلاش؟ كرم الضيافة ما عمرها ما تحيد من المغرب. والله خرج 60,000 فايد يهضر. هذا كلام المنطق، كلام المعقول. تجي نبدا نافق معاك انا لا ما تاكلوش الدجاج لانه يسبب سرطان. اها، وما كاينش كيسبب السرطان. شكون اللي كيسبب السرطان؟ دابا سير على المستشفى، سير لبنو سينا، سير لاي مستشفى، اتحداكم المغاربة. ياك قالوا هو السرطان كيتصابوا به غير الناس الاغنياء اللي كياكلوا، ولا الاغنياء راه كياكلوا داك الشيء حد قدو، راه عايشينها بالمسلوق. راه شكون اللي كيتصابوا بالسرطان؟ والناس تصور كياخذوا الدجاج، داك الدجاج ديال 10 دراهم اللي كيتلاح، شكون هما؟ مساكن البسطاء. المهم باغي هو الدجاج، باغي يعمر لوليداتو، الله يحسن العون. اكثر اللي كيتصاب بالسرطان والله حتى هما الفقراء. احصائيات كتقول اطباء، انا نقول لكم اطباء كيصيفطوا لي كيقولوا لي، ويطلق على الناس السلوقيه ويقول لك اطباء صيفطوا لي، هو راه حتى واحد ما كيصيفط ليه، وبارك علينا غاتيعطيك على الودنين. اطباء صيفطوا لي وقالوا لي الرجال كلهم مصابين بالسرطان. الله الفايد، الله الفايد تكذب علينا حنا، حتى الله يهديك. وانت شحال كتشوفني من واحد قليل اللي مصاب بالسرطان، تا كنديباسيو 40 عام 50 عام عاد كنتصابوا بالسرطان. الفايد مع الشيطان. اطباء، ونحن في المختبر نبحث ونجتهد في المختبر ونجد بأن السرطان أكثر. يا إخواني السرطان نقص فيتامين B 17 B 17. نمشيو ناخذوا حبات ديال اللوز حار 3 إن شاء الله الرحمن الرحيم في الإفطار، وننظموا الماكلة ديالنا، ناكلوا خضرة خضراء، نشربوا الماء في الطين. ونطلقوها في يد الله ونضحكوا وننشطوا باذن الله تعالى. واخا غنقول لكم واحد المقولة غتجيكم شوية خايبة، تجيكم شوية خايبة، هي خايبة ولكن غنقولها. شو الشيخات واش كيتصابوا بالسرطان؟ الشيخات القعدة والضحك والنشاط، وهي في هذه السهرة وهي سهره اخرى، وهي زدك ردك والقعده والجره وطا تا تا تا، ها كتلقى الشيخات كيتصابوا بالسرطان. تا كضرب لك الشيخه كتموت على 80 90. كانوا بكري كتلقى الشيخات تتموت على شو الشيخات شحال عندهم، شو على شحال ماتوا. علاش؟ الضحك والنشاط وبخير وطالقه في يد الله. واخا ما قلتش هذه عطيتكم مثال، وحده مغوبشه النهار كامل اليوم والترصه 10 دراري عندها، ابو عز رصا، احمد رصا، عائلي عزيز رصا، وحميد رصا، راسها مسكينه كيبغي يتشق، ما عينا الماكلة، ما عينا الدراري، ما عينا الراجل، ما عينا المشاكل، ما عينا الكرا، الماء والضوء. مسكينه كتهز الهم، كتفرقع، كطف، كتفرقع على داكشي بزوجه. علاش؟ لان الهرمونات كلهم تفرقعوا، الهرمونات كيتفرقعوا، كينتشر داكشي. ها ونعطيوها راحة البال ونعطيوها الهدوء، وتخرج مسكينه للباديه وتضحك وتنشط، والراجل يهز معاه الحمل، ها وتلقاها ناشطة وتلقاها منورة وتلقاها بخير، ويعرف بان الدورة الشهرية كتقلب لها الهرمونات، ويعرف امتى كتجي الدورة الشهرية، ويعرف امتى كتفوتها، وتكون بخير الامور عادي، ما كاينش مشكل، ويكون حب بيناتهم. الا ما كانش الحب ما كاينش، كاين السرطان وكاين جميع، كان حب ما يكون لا سرطان لا حتى شي حاجة، الا اللي صابوا الله عز وجل. هذا واقع هذا. خليوني من ديك الهضرة ديال تقول لي لا الفايد احسن منك، باش تبان نقول لك كل خرشف، كلوا الخرشف لان الخرشف فيه مادة الطرزطان طاطاطاط. انا عالم، والتانو تكون الخرشف انت ما فيها لا عالم لا والو، والتانو تكون زيت زيتون، والتانو تضرب دجاجه بلديه بالرفيسه، هادي راه ما فيها لا عالم لا والو. نوض ضرب دجاجه بلديه بالرفيسه، نوض ضرب الشحمه ديال الخروف، نوض كولو تقعد وضحك وتلاقى في الله عز وجل. oui سي نمشي، يلا نمشي. هادشي اللي كاين الاخوان الكرام، ورمضان كريم ان شاء الله عليا وعليكم باش ما تمنيتوا يا رب، ونتمنى لكم الصحة والسلامة وتكونوا بخير وعلى خير. اضحك ولعب وتلاقى في الله، اضحك ولعب راه العمر قصير، كانوا قالوا السهام مسناوه ولا اضحك ولعب راه العمر قصير، وراه الايام خسارة. اذا اخوتي واخواتاتي تحية لكم ورمضان كريم ان شاء الله بالصحة والسلامة، وانا معكم دائما باذن الله، راه جايب لكم الجديد ان شاء الله على قناة الفيسبوك اللي هي قناة محمد زين الدين. احبكم في الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تقلقوش مني، راني واخا هكاك القلب بيض.